10، 2. ايوا ايوا واش هاد النعسة تاني؟ خيط ودير النضاضر. ليون ليون، شوف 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 ليون، اش كتقول في هادشي اللي منسوب اليك؟ غلط، هو جالس. شوف ليو. هاك هاك. ما شاء الله. عطيه. هذا القط ديالي سميتو ليون. مؤخرا مشى ليا، حطيت تصاورو جميع مواقع التواصل الاجتماعي، كل واحد فيه كيقول لي شفتو، وكنمشي حتى لديك البلاصة وما كنلقى حتى شي حاجة. كنتمنى من اعماق قلبي اللي شافو يتواصل معايا، حيت راه فيما كنشوف شي حاجة ديالو في الدار عندي كيبقى فيا الحال بزاف وقلبي كيضرني. اللي غيفهمني غير الناس اللي مربين القطوط، الناس اللي مشاو ليهم شي قط عزيز عليهم غيفهموني. كنتمنى اللي شافو، هو مشى ليا في مدينة الرباط، انا ساكنة في سلا، ولكن مشى ليا في مدينة الرباط. واش شي حد كان حاضيه؟ واش ما عرفتش انا، ماشي من داك النوع اللي كنطلقو ولا كنخليه يخرج، ما عرفتش كيفاش دار حتى مشى. حسبي الله ونعم الوكيل. عييت ما نقلب من شحال هادي وانا كنحط في المواقع التواصل الاجتماعي، كل واحد شنو كيقول ليا، ها اللي كيقول ليا هنا، ها اللي كيقول ليا هنا. مؤخرا قالوا لي شفناه في حي الرياض، مشيت حتى لديك البلاصة لقيت واحد القط تقريبا تيشبه ليه، ولكن ماشي ليو. صراحة صعيبة وصعيبه بزاف. ما فهمتش واش حتى القط حتى هو كيطمعوا فيه، ما فهمتش. حسبي الله ونعم الوكيل. كنشوف شي حاجة ديالو كيضرني قلبي، حيت ولفتو ولفناه الدار كاملة، ماشي غير انا. كنكون هكا ضحكه ناشطة حتى كتبان لي شي حاجة ديالو اولا ماشي قطيط كيشبه ليه، فقلبي كيتقطع عليه. كنتمنى اللي شافو او لاي حاجة كيف ما كانت يتواصل معايا في مواقع التواصل الاجتماعي، غتلقاوها في ال description لتحت. وإلا بان لكم الله يعطيكم الستر، الله يرحم الوالدين، عيطوا عليا، تواصلوا معايا، غادي نجي لديك البلاصة. غير تاكدوا انه هو، انا تعمدت نحطو في la chaîne عندي، حيت حطيتو في كل شيء، في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. بقى لي اليوتيوب، استغليت القناة ديالي حطيت فيها la vidéo على هذا الشكل هذا، وكنتمنى يتبارطاجا الفيديو، كنتمنى من اعماق قلبي. والناس اللي مربين القطوط ولا مربين شي قطيط ولا شي قطيطه راه غادي يحسوا بيا. بارطاجيو la vidéo، الله يعطيكم الستر. عندي ورقاتو، عندي كل شيء. يعني هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. وشكرا، واللي شافو كيف قلت لكم يتواصل معايا. انا راه ساكنة في مدينة سلا ومشى ليا في مدينة الرباط، مدينة الرباط. مؤخرا اتصلوا بيا وقالوا لي شفناه في حي الرياض، واخا هكاك ماشي هو. شحال من واحد كيصيفط ليا les photos واش هو هذا، شحال من واحد كيهضر معايا، شحال من واحد كيقول لي راه واحد شفناه هنا، كنقول ليه عافاك صوروا ليا، كيصوروا ليا. كنمشي كنحاول نمشي، اولا شي واحد من la famille كيكون مسالي ديك الساعة كيمشي كنلقاوه ماشي هو. فهاد الشيء اللي كاين. يمكن كاين الناس اللي غيجيهم هادشي عادي ولا انني ما عرفتش، ولكن راه كنعاود نقولها وكنأكدها، راه اللي مربي شي حيوان راه غادي يعذرني وغادي يفهمني، غيفهمني، لانه مشى بواحد الطريقة اللي صعيبة، يعني صعيبة بزاف، كيف كنقولوا طريقه مغدوره. واش شي حد كان كيف كنقولوا حنا المغاربة مقرص عليه. ما عرفتش والله، ما عرفتش لحد الان، باقيين حايرين، باقيين تالفين، ما عارفين حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين، وشكرا وشكرا حتى للناس اللي صيفطوا ليا بزاف ديال التصاور اللي كيشبه ليهم، وحتى هما كانوا كيقلبوا معايا وفي les groupes، وبارطاجيو معايا التصاور في الفيس، في الانستا، في كل شيء. شكرا بزاف، الله يرحم لكم الوالدين، والله يجعلو ان شاء الله في الميزان ديال الحسنات ديالكم. واللي شافوا ولا شي حاجة بحال هكا وتواصل معايا، الله يرحم ليه الوالدين ويخلي ليه ما عزيز عليه ويبعد عليه شر الخلق. هادشي هادي الدعوة اللي كتبان ليا مناسبة، وهذا ما كان. وشكرا، شكرا لكاع الناس اللي تواصلوا معايا، واخا ما كانش ماشي هو المهم، المهم تواصلوا معايا. الله يحفظكم، الله ينجيكم، وما عرفتش كيفاش نشكركم، ولكن بعدا quand même شي شوية بعدا كيبردوا عليا، ونتمنى ان شاء الله نلقاه، كنتمنى من اعماق قلبي. الله يعاون. شكرا.